تحت احتفالات. وين تتزوجين انت؟ انت قايله يا معوده. ان شاء الله الله يتزوج اشوف انا. فضحتنا فضيحة. ليش؟ ها؟ والله اشترى المقحور. ها؟ والله امي البنات قالت خالتها متزوج. انا مالاتك. شو ايش قد يطلبش بعد؟ مليون انا سويت 7. اي؟ تعطيتي 6. اي؟ انا سويت 7. هسه شو تريدين؟ مال حقاقه. ها. اكو من عندهن، اكو من عندهن. هذا مليون، هذا مليون، هذا مليون. قلت له الا حطاطه. الا حطاطه. حطاطه 20 يوم. حطاطه يعني. عندهن. اي. يعني هسه ايش قد يطلبونك بعد؟ هسه احنا سوينا بس 7 الا شوية. اي. صارت مليون يعني ومالاتي همي انا سويت. خليه يصير يعطيك. لا انت كملت كمان غانم. عمر مليون عليك 10 مرات. حبيبتي الله يحفظك. خشمي عاوز حريوان. منو ليوثي؟ إيه انت يا ابو مجنون والله مو على مدلني. منو احلى واحد؟ انا لو ليوثي لو يسر. احنا بس هسه انا شوية صاير لها تعبان. انت مو على مود المادة والله العظيم كلكم احبكم. لا من احلى حقيقة. كلكم احبكم انت حلو. يعني مو ليوثي؟ لا انت خشمه عوج.